السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنتعرفوا على فوري نوار على شكل اونترومي بطريقه سامبل وبمكونات بساط. وكنبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبداو بها هي جينواز نوار. هنا عندي 3 ديال البيضات، تنكب عليهم 85 غرام ديال سنيده وتنحاول نمونطيوهم مزيان حتى توصلوا للبلافو ديالهم. من الافضل استعملوا الخلاط الكهربائي، من الافضل. من بعد ما تيتمونطا لينا على هذا الشكل تنوقفوا التحراك بالخلاط وتنستعملوا الملعقه الخشبيه او لا ماغيس. وهنايا في هذا الاناء اللي خضر فيه 10 غرام ديال بودر كاكاو سوداء و75 غرام ديال الطحين مغربل. هاد جوج العناصر تنخلطوهم وتنبداو نكبوهم بشويه بشويه، وفي نفس الوقت حنا تنخلطو بشويه بشويه من الاسفل للاعلى. الطياب ديال هاد الجينواز تقريبا حتى حنا غنصايبوه على شكل سبونج كيك، يعني غادي نكبوه في الاطار ديال 26 سنتيم على 26 سنتيم. غيدي لكم تقريبا 15 دقيقه، الحراره 180 درجه. اللي عندهم فرانه الغاز غيديروا حراره معتدله ويدخلوه واحد 15 دقيقه، وطبعا مع المراقبه. وديما فاش تنكونوا تنيطاليو الجينواز ديالنا او لي بسكوي خاصنا ننتبهوا ونيطاليو غير بشويه، سيرتو الناس اللي باقيين جداد على المجال، لاول مره غادي يصايبوا لي بسكوي او لي جينواز. من بعد ما تيطيب لينا هاد البسكوي اللي تيجي على شكل سبونج كيك تنسقيوه بالسيرو 50 غرام ديال سنيده 100 غرام الماء، تنديروهم فوق نار مهيله حتى تذوب لينا هذيك سنيده وتطبخ لينا هذاك الماء، وتنطفيو عليه حتى تيبرد عاد تنسقيو به. من بعد غادي ندوزو للطبقه المقرمشه. هنا عندي هذا الاناء هذا درت فيه 150 غرام ديال الشوكولا بالحليب، ودرت فيه 15 غرام ديال البراليني، ودرت معاه 15 غرام ديال زيت المائده. تنخلطهم حتى تيولي خليط واحد. من بعد تنزيد عليهم الفويتين. انا بالنسبه لي هنا تنخدم في كونتيتي شويه كثيره، يعني راه درت مقادير كثار، ولكن نتوما عطيتكم المقادير ديال الكروستيو على قد الاطار اللي عندكم. تديروا 150 غرام ديال الشوكولا بالحليب، 50 غرام ديال البراليني، 15 غرام ديال زيت المائده، وتقريبا تديروا 55 غرام ديال الفويتين. يعني هاد العبار تيغطي لكم هذاك الاطار ديال 26 سنتيم على 26 سنتيم اللي طيبنا فيه هذاك سبونج كيك. لاحظتوا معايا الخليط ما خصوش يجي عاقد وما خصوش يجي جاري. وانتوما غتكبوه كامل. هاد العبار اللي قلت لكم ديال الكروستيو غتكبوه كامل فوق من هاد الجينواز ديالكم، وتحاولوا تيطاليوه بشي معلقه او بسباتيل كودي. من بعد ما تتيطاليوه تتحطوه غير جانبا، ما ديروه لا في الثلاجه لا والو، حطوه جانبا حتى يقصح راسو. وفي هذا الاثناء اللي هو غادي يبدا يقصح فيها راسو نتوما غتمشيو تبريباريو لا موس اولي. هاد لاموس تنحتاجو فيها 280 غرام ديال الشوكولا اولي، معها 12 غرام د الجيلاتين اللي تتكون ديجا مرقده في الماء بارد ومعصره ومحطوطه فوق الشوكولا. وهنا عندنا كاسرونه اللي درنا فيها 100 غرام د سنيده، 130 غرام ديال الحليب، 130 غرام ديال لا كريم فريش مسوسه، يعني لا كريم فريش ديال الطياب. تنديرو هادو بثلاثه فوق نار مهيله حتى تيذوب لينا السكر وتيفيض لينا هذاك الحليب ولا كريم. من بعد تنكبوه في هاد الصلادي اللي فيها الشوكولا والجيلاتين وتنحركو بالفوي شويه حتى تيذوب لينا هذاك الشوكولا والجيلاتين ديالنا. من بعد تنحطوا هذا الاناء جانبا، ولكن حتى نتاكدوا ان الشوكولا دابت والجيلاتين دابت. تنحطوا هذا الاناء جانبا، ما ديروه لا في الثلاجه لا والو، حطوه جانبا ساعه ساعتين 3 السوايع حتى يبان لكم بداتي يختار واحد شويه.
او بدات او برد تماما، الناس اللي مزروبين هي يبان لهم برد تماما صافي يبداو يخدموا به. اوكي دابا من بعد ما برد عاود ضربته بالفوي وتنطلع 300 غرام ديال لا كريم فريش. هنا من الاحسن تستعملوا لا كريم فريش مسوسه، واللي ما لقاهاش وعنده لا كريم فريش حلوه يحاول ينقص شي شويه من هذيك سنيده اللي طيب مع لا كريم فريش والحليب، يحاول ينقص من سنيده. هادو الناس اللي ما لقاوش لا كريم فريش مسوسه، لا كريم فريش اللي غيمونطيو. من بعد تنكبها فوق من الخليط وتنبدا نحرك بالفوي غير بشويه عليه. هنا واحد النقطه بالنسبه لا كريم فريش، من الاحسن مونطيوها مزيان، يعني شحال ما كان الفوليوم ديالها يعني كبير شحال ما تجيكم الكونتيتي كثيره ديال لاموس. يعني الا ما مونطيتوش لا كريم فريش مزيان لاموس غتجيكم قليله، فهمتي؟ يعني حتى هذه النقطه اللي مهمه باش يبان عندكم الكاطو عامر. كيما من بعد تحصلوا على لاموس على هذا الشكل هذا، يعني تتكون بريو وليس. صافي تجيبوا هذاك الاطار ديالكم، لاحظتوا كيفاش تبان لكم الكروسيون قصاح حتى الراسه، يعني بلا ثلاجه بلا والو. تتكبوا عليه هذا الخليط ديالكم كامل وتتايطاليو بالسباتيل. صافي من بعد تديروه في الكونجيلاتور وتدوزو باش تصايبوا الكلاصاج اولي. تحتاجوا فيه 140 غرام ديال الشوكولا اولي نوع ممتاز، ورقه واحده ديال الجيلاتي اللي تتكون ديجا مرقده في الماء بارد ومعصره، تحطوها فوق من الشوكولا وتتكبوا عليها 100 غرام ديال الحليب اللي تيكون فايض، يعني تحطوه فوق البوطه حتى تيفيض يكون باقي سخون. صافي تتكبوا عليهم وتضربوا كلشي بالميكسور بلونجو. من بعد تتخرجوا الكاطو وتتكلاصيوه. هنا ديما هاد الكلاصاج هذا سميتو بعدا سميتو كلاصاج غابيد، تنكلاصيو به تنصايبوه او تنحضروه في الوقت اللي نبغيو نكلاصيو الكاطو. بحال دابا الكاطو انا صايبتو اليوم وغدا غادي نكلاصيه، حتى الغدا ان شاء الله عاد نصايب الكلاصاج ونكلاصي به. صافي ومن تنكلاصي به تنرجعو واحد نص ساعه في المجمد باش يجمد ليا داك الكلاصاج، نص ساعه او ساعه يعني على حساب الكونجيلاتور ديال كل واحد حتى تيبان لكم جمد. صافي وتنحطوا الكاطو ديالنا فوق من واحد لونغيط دور، وتنديروا واحد البوش اللي فيه كريم شونتي. تيكون عندنا جوج ديال كريم شونتي، واحد يكون بيض، واحد تنديروا فيه شي شويه ديال البودر كاكاو او تنديروا فيه شي شويه الشوكولا دايبه، وتنديروا هاد الديكور هذا اللي تيجي سامبل وتيجي عاطي واحد لا فالور كبيره للكاطو ديالنا. من بعد تنحكوا واحد شويه ديال الشوكولا او الروباج وتنديروه في السطح ديال الكاطو ديالنا. ونتمنى ان شاء الله تستافدوا. دمتم في امان الله والسلام عليكم.